قبل اي شيء الحلقه دي مختلفه عن الحلقات اللي بقدمها خالص. شفت مسلسل المداح اللي بيقدمه الفنان حماده هلال، بيتكلم عن الروحانيات وعالم الجن، وذكر في احد الحلقات شفت كارثه معينه، شفت مشهد معين، وده السبب اللي خلاني بسجل الحلقه دي. من فتره طويله حصلت ظاهره، كانت بعض الفتيات كنت تروح تتجوز عرفي او ترتكب فاحشه معينه وتقول ايه ده انا الجن هو اللي عمل معايا كده. الاعلام كان بيتكلم عن موضوع كتير وبدا يستضيف فتيات كتير حصل معاها نفس الموضوع. في ناس كانت بتصدق، والاعلام الفتره دي لما يبدا يصدر المشهد ده ويقول ان مرات حماده هلال في المسلسل بقت حامل من الجن، عايز اقول لكم النهارده ان استحاله الجن يتسبب في حدوث حمل لسببين. السبب الاول وهو الاساسي في الموضوع ان طبع الجن طبعه هوائي، احنا طبعنا مادي يعني تمسكني كده انا ماسكني او دي ماده امسكها بنفسي، تمام؟ هو طبعه هوائي، هوا هو طبعه هوائي، يخش في جسمك يطلع يطير يعدي من الحيطه يطلع هو طبعه هوائي مش مادي. الطباع دي استحاله تندمج مع بعض وتعمل حاجه. هو ممكن يعمل حاجه، ايه الحاجه اللي يعملها؟ هو ممكن يتسبب في اثاره جنسيه عاليه لسيده. ليه؟ اولا علشان خاطر طبيعه العضو الذكري او عنده العضو الذكري عامل ازاي. طبعا هي دي من الحاجات اللي ما ينفعش نتكلم عنها، لكن معلومه كده ليكم، مش هتكلم في موضوع تاني. حجم العضو الذكري للجن عامل زي عارفين انتوا الخيط، خيط لكن يعني عارف اللي هو عليه شمع، يعني كانه خيط كده يعني في شمعايه كده، تمام؟ ده الشكل العام، تمام؟ طبعا هو هنقول بالبلدي كده يا جماعه هو بينشن في منطقه معينه ويقدر يحدث فيها اثاره، تمام؟ طيب هل الموضوع ممتع؟ لحد يفكر مثلا ان الموضوع ممتع. والله في واحده تقول لك طب انا يعني ده جميل، انا يعني ايه المشكله؟ طب ما انا يعني في متعه برضه في الموضوع. لا، المشكله ان في كارثه. ايه هي كارثه؟ اولا لو ما تعرفوش حضرتك، الجن ده مش انسان، حيوان. عارف يعني ايه حيوان؟ دماغه حيوانيه، مفيش رحمه، مفيش احساس خالص. يعني هيتعامل معاكي بكل شراسه، مش بشراسه ممتعه واسد وبتاع، لا مش كده خالص. شراسه يعني هو وجوده في جسمك يضرب لك كبد، يدمر لك خلايا كلى، القلب، البنكرياس، يجيب لك سكر. هو وجوده بيدمر خلايا في الجسم. مش هيفرق معاه حاجه، يعني هو مش جاي يمتع حضرتك، ده هو جاي ياخد غرضه ويمشي. هو جاي هو اللي جاي بيستمتع بطريقته وبيمشي. شفتوا حضرتك كده لما تبقى في الغابه بتلاقوا اسد او ضبع بيهاجم مثلا غزاله ولا حمار وحش ولا اي حاجه، وتلاقي الحيوان ماشي كده حضرتك وتلاقيه واكل الجلد بتاع بطنه طالع، والكائن التاني الفريسه ماشيه على رجلها من الخوف، مش داريه بحاجه، او واقفه كده متنحه، وديك عمال ياكل في لحمها وهي واقفه. شفتوا المنظر؟ فيه حيوانيه في الموضوع صعب جدا. يا ريته هنقول في متعه معينه، لا مفيش كده. ده هو وجوده في الجسد يضرب خلايا كبد، خلايا قلب، خلايا بنكرياس، يجيب لنا سكر، يجيب لنا بلاوي سودة هتحصل لنا. يعني هو بيضرب خلايا عضويه وهو موجود، فما ينفعش يبقى موجود. يعني ده وجوده في الجسد، اعرف حضرتك انك حياتك بتنتهي في مرض هيصيبك، مرض هيضرب عضو معين، يجيب ورم، يجيب سرطان، يضرب، يعني كارثه. طبعا يا جماعه لازم نبقى عارفين ان عالم الجن وعالم الروحانيات ده عالم كبير جدا جدا جدا. كل حد مثلا بيبقى عنده معلومه، بيبقى عنده المعلومه من خلال اللي شافه، فلو في حاجه ما شافهاش بتبقى غريبه عليه شويه. انتوا لو تاخدوا لقطه بس كده على مستوى الشراسه والجبروت اللي عند الجماعه دول، هتيجي تلاقي لو انت ممكن تلاقي فيه كده ملك من ملوك الجن قاعد كده وعلى الكرسي بتاعه كده وجنبه اسدين. حضرتك انت طولك على بعضك كده ما تجيش ايه في كعب الاسد اللي قاعد قدامه. يعني هو حاجه مهوله جدا جدا، قاعد كده اسدين بسلاسل وبتاع، منظر غريب. فعايز اقول لكم ده عالم كبير جدا جدا، في منهم الكويس وفي منهم السيء جدا، واكثرهم سيئين. والابتعاد عن هذا العالم ده خير كبير فيه ليك جدا جدا. بلاش نحتك بهذا العالم. احنا ممكن في صناعه الخيمياء وعلوم الطاقه ممكن يعني في لقطات كده بتعدي في حياتك، في حاجات كده بتعدي عليك بتبقى تاخد لها لقطه كده معينه، لكن مش بتركز معاها ولا بيشغلك في حاجه معينه. وعايز اقول لكم لا داعي لاي خوف اطلاقا من عالم الجن. ده عالم بسيط جدا جدا. انت ربنا سبحانه وتعالى كرمك، بس انت حضرتك بتبقى ضعيف من البلاوي اللي بتعملها، من السيئات اللي بتعملها، من الكوارث اللي بتعملها. يعني انت حضرتك لو كويس وملتزم وبتصلي على النبي وبتستغفر وملتزم، هتلاقي نفسك عندك طاقه كده حلوه، مش هيفرق معاك حاجه. لو قاعد ولقيت مثلا كلب جن قدامك ولا هيشغلك،
مش هيفرق معاك حاجه خالص، هو اصلا هيخاف يقرب ليك. فهو الموضوع انت اللي بتبهدل نفسك وعامل للموضوع قيمه. ولو جالك اي بلاء فمن عند ربنا سبحانه وتعالى، هو واقع باذن الله سبحانه وتعالى. فبرضه عادي ما يشغلكش حاجه، يعني هو ابتلاء وربنا ايه يعني هيشيل وقت ما يكون باذن الله. لكن برضه ناخد بالاسباب ونبدا نلتزم عشان خاطر ربنا سبحانه وتعالى ايه يقوي الطاقه بتاعتنا. كل ما تلتزم كل ما تقوي طاقتك. كل الطاقات السوداويه عمرها ما تقدر تخترق الطاقه بتاعتك طول ما انت ملتزم وعندك ورد ملتزم بيه، سواء استغفار او اي حاجه بتعملها كويسه، يعني اعمال الخير والاذكار كتيره والقران موجود، حاجات كتير قوي انت ممكن تقدر تعملها. مش هقول لك حاجه معينه، يعني كلها خير وكل الحاجات كتير قوي قوي، وربنا يعني موسع علينا في الحاجات اللي ممكن نعملها. فالموضوع كله بسيط ان شاء الله، فما تقلقوش من اي حاجه. مفيش حاجه اسمها انس وجن تحمل ما تحملش، مفيش الكوارث دي خالص. يا ريت تشيروا الحلقه، اكيد هتفيد ناس كتير. وعايز اقول لكم الحلقتين اللي جايين حلقه فيهم هتكلم عن الكبريت الاحمر، لان اكتر من حد سالني عن الكبريت الاحمر، وحلقه هتكلم عن مشاكل العيون بوصفه بسيطه من الطب الشعبي، حاجه هتعملها مره واحده في الشهر ممتازه جدا جدا جدا، يعني بتروق العين بشكل محترم قوي قوي، يعني حلو للصغار وحلو للكبار. ان شاء الله الحلقتين الجايين مهمين جدا جدا. شكرا لكل شيء في الاخر، اتمنى لكم حياه سعيده. شكرا، خير الحلقه الجايه ان شاء الله. السلام عليكم.